اسمع، اخدم خدمتك بركك ما تمسخيره. هيا اسكت، ما بغيت توري لي خدمتي. القلب bien يدور الشعرة، la tension ناقصة شوية، السكر ما كاش. اخدمها بركة ما تمسخير. يا اسكت، ما راني لقيت le problème في la boîte vocale اللي كاع ماشي عقلية. شوف، نحط يدي ب50، طلعها ب50. روح برك اخدم. OK، 50، 100 mille. غادي يجيك بزاف. أين الجواري يا كليب؟ عمي علاوي، هذه كاع ماشي عقلية. ها خطرة ميلود، ها خطرة الكلاب. أنا ميلود جارك، ليش كنت عزكمة؟ أنا قهرت، أنا قهرت. هو قاردي بزاف بوك، على بالك. الله عليه تربحك هاي.